اهلا وسهلا حبيباتي، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غنشارك معكم تحضيرات ديال لي غاتو اللي غندير العيد ميلاد الاول ديال بنتي. دونك قررت فيو كو انا ديجا عندي الاكسبيريونس ديال لي بريباراسيون دو بوفي وداكشي، دونك قلت ندير البوفي بوحدي وغنشارك معكم بيان سور باش نتوما تقدروا توجدوا لي بوفي لولادكم ولا لي بوفي دو مارياج ولا البوفي ديال البابتيم. Donc, pour avoir déjà une idée, راه كيبقى le même principe غير la décoration اللي كتبدل. sinon هنا pour الوصفة ديال la recette ou bien الوصفة ديال لي كاب كيك، خديت جوج بيضات، 200 غرام ديال السكر سنيدة. 200 غرام ديال السكر سنيدة هو كل ما يعادل كاس كبير ديال العنبة. غندير نص كاس ديال الزيت، نص كاس ديال العنبة ديال الزيت، وغندير نص كاس ديال الحليب. هنايا عفوا نسيت ما قلت لكم، درت شويه ديال النكهه ديال الفاني. ندير معلقه كبيره ديال نوتيلا باش كتعطيني هذاك لو غو وكيجيو رطبين ابري. دونك هنايا الدقيق كنغربلو بهذا الغربال. كنضيف لهم ساشي ديال الخميره وساشي ديال بودر كاكاو. دونك كنغربل مزيان الدقيق. هنايا غنضرب مزيان باش يتجمع ليا كلشي. هذه لا تيكستور اللي حصلت عليها من بعد ما دربت كاع المكونات. دونك هاد ليدي ديال الاوريو لتحت كيجي رائع، دونك حتى في المذاق كيجي زوين. بوغ لي زانغريديون اللي عطيتكم راه كيعطيونا 12 كاب كيك. دونك ابري غنقول لكم المده اللي طيبوا فيها لي كاب كيك. دونك بقاو معايا باش تشوفوا المده وباش تشوفوا كيفاش جاونا ابري. كنضربو مزيان باش كيهبط لنا لا بات لتحت. دونك بوغ المده سي نصف ساعه على 180 درجه. كان لو طون باش كيطيبوا لي كاب كيك. غنوجد لا غاناش ديال الشوكولا. هنا عندي كيلو ديال الشوكولا، حكيته مزيان باش يساعدني في باش يذوب. دونك حكيته. خديت 250 غرام ديال الشوكولا نوار حتى هو حكيته، شوكولا ولي ماشي شوكولا نوار 100% كيف ما كتشوفوا. وبالنسبه للكريم ليكيد خديت 250 غرام ديال الكريم ليكيد. غنديرها تسخن مزيان وابري غنضيفها على الشوكولا ديالنا. غنحرك شوكولا بلون مع شوكولا اولي وغندير معاهم لا كريم. دونك هنا كيف ما كتشوفوا غنضيف هذاك الشوكولا على الشوكولا بلون. هاد لاكاناش هي كتجي رائعه، تقدروا تغلفوا بها لي غاتو، تقدروا ديروها في الحشوات لداخل، كتجي رائعه ولذيذه ما كتكرمش لكم. الوغ هنايا الا كانت عندكم ميكروند تقدروا ديروا كاع المكونات كاملين وتدخلوهم الميكروند وكتبقاو تخرجوا اشاك فوا تحركوا. انا ما كنستعملش الميكروند، دونك كنستعمل هاد الطريقه. كناخذ لا كريم كنسخنها وكنبقى اشاك فوا نضيف لا كريم حتى كيذوب ليا الشوكولا كاريمون. دونك هاد الوصفه و بيان هاد لا روسيت والطريقه ديال الكناش تقدروا ديروها بكناش ديال شوكولا بلون. كتضيفوا هذاك الشوكولا ديال الانروباج، كتضيفوا مع الشوكولا كامل الدسم هذاك اللي كيكون اقراص، وكتضيف عليهم لا كريم ليكيد. دونك هنا كيبقى على حسب الاختيار. انا باغا لا كناش وشوكولا درت هاد الطريقه. اي فوالا هادي لا كناش ديالنا. دونك الشوكولا داب لينا مزيان. دونك كنبقاو نحركو هكا مزيان باش كيذوب لينا كاع الشوكولا.
دونك هنايا بوغ لا غوسيت ديال البوب كيك، دونك خديت هنايا كيكه 200 غرام 250 غرام ديال الكيكه، دونك كنفرتتها مزيان. دونك هنايا واحد الكيك كان تشات ليا، دونك خديته فرتته مزيان غنخلطو ب 100 غرام ديال لا غاناش او شوكولا، وغنزيد معاهم الفيتون باش كتعطينا ديك القرمشه، وغنحركو مزيان. نقدروا نديرو في الغوبو ديالنا باش كيعطينا واحد التكستور بحال كيتجمع لينا باش كنديرو لهداك العود ديال الكوب كيك ما كيتفرشش لينا. كاينه كيف ما كتشوفوا درت لا غاناش كيف قلت لكم 100 غرام، هنا 250 غرام ديال الكيك، وزدت معاهم جوج معالق كبار ديال الفيتين باش كتعطينا ديك القرمشه. دونك كنخليهم يتجمعوا مزيان. سينو الا بانت لكم باقي ما تعلكاش كتزيدوا شويه ديال لا غاناش وشوكولا. وهاد لا غوسيت ديال البوب كيك كتجي رائعه في المذاق. دونك هنايا هادي لا بات ديال لي بوب كيك ديالنا كيجيو رائعين وكيتجمعوا لينا مزيان. دونك بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه ديال التحضير. دونك هنا كنشدو هذاك لو تيوب كنديرو فيه الشوكولا كيف كتشوفوا، وعاد كنقدروا نخدموا لا ديكوراسيون ديالنا. فوالا هنا بور لا ديكوراسيون خدمت بلي بابيون لي ميم تيم ديال السابلي اللي وريتكم في الفيديو السابق. لي فلور بور لي كولور خدمت تباتيت بزاف على لو برونز اي دوري، دونك باش ما يكثروش عليا لي كولور بزاف. سينو خدمت بلي بيرل باش كيبقى توجور لو ميم رابيل ديال السابلي وديال لي كاب كيك. اي سينو لي بوب كيك ما درتهمش كلهم في لا ديكوراسيون، حتى كل حاجه درت لها ديكوراسيون باش كيبقى عندك لا ديكوراسيون متنوعه. دونك بقاو معايا باش تشوفوا كيفاش دونك هنا الشوكولا باش غندوبهم. الشوكولا ديجا درتو في بان ماري ديالي باش كيذوب ليا مزيان، عاد كنقدر ندير فيه البوب كيك، وعاد ديك الساعه كندير لا باتا سكر راه كتلصق رابيدمون مع الشوكولا. دونك هنا دزت لا غوسيت، نقدم لكم لا غوسيت ديال كريمه الزبده السويسريه اللي كتجي حتى هي رائعه في المذاق. دونك اسمحوا لي ما قدرتش نصور لكم كاع لا ديكوراسيون حيت كتشد اليد وغطول ليا لا فيديو. دونك دون tous les cas لا ديكوراسيون نخليها لكم بيان سور في لا فيديو اللي غندير ديال البوفي. سي اون ديكوراسيون اللي درتها انا. دونك بالنسبه لكم نتوما كيبقى لكم الاختيار، سي جوست اون ايدي اللي بارطاجيتها معكم. دونك بقاو معايا باش تشوفوا ديجا لا غوسيت ديال هاد كريم او بور. الوغ خديت 4 البياض ديال البيض، 4 البياض ديال البيض، 250 غرام ديال السكر سنيده، 250 غرام ديال السكر سنيده. غنخلطهم مزيان فوق بان ماري بحال غنديروا الموراغ. دونك كنخلطهم مزيان حتى يذوب لينا السكر. كيف قلت لكم خاص السكر يذوب مزيان باش لا كريم او بور ديالنا كتطلع وكتولي بحال كريم او بور موراغ. دونك هنايا الزبده اللي غنخدموا بها خاصها تكون على شكل بوماد، خاصها تكون دونك هنا من بعد ما داب لينا السكر مزيان هو البياض البيض، دونك كنخدمهم مزيان باش نحصلوا على اون موراغ. عاد غنضيف لهم الزبده. هنا من بعد ما خدمت مزيان السكر والبياض البيض اللي كنت ديجا درتهم في ماغي، حصلنا على هاد لا كريم موراغ. عاد غنضيف لهم الزبده. هنا كيف ما كتشوفوا كنزيد الزبده تدريجيا. الزبده ديالنا خاصها تكون على شكل بوماد كيف كتعرفوا. زدت معلقه كبيره ديال براليني ديال اللوز. تقدروا ديروا براليني ديال نوازيت على حسب اش كيتوفر عندكم، باش كتحيدوا حتى هذاك لو غو ديال البيض وكيعطيكم واحد لا كولور اللي غادا مارون كلير. دونك انايا فيو كو لو تيم ديالي ما بغيتش ندير لو بلون، دونك هرست هذاك لو براليني وعطاني حتى هذاك لو غو. تقدروا ديروا اي حاجه، تقدروا ديروا اون بات ديال لوتوس. هاد لي باغ ديال سالي غنديرهم بالشوكولا كيجيو حتى هما زوينين في المذاق وحتى في المنظر. هاد الشوكولا باش خرجت لي غوز درت معها شويه لاغوم ديال الفرامبواز وغنزوقهم بلي بيرل. هنا غنشارك معكم لا غوسيت ديال الجنواز ولا ديال مولي كيك ولا لاير كيك اللي خدمت بها. هاد لا غوسيت كتجي رائعه، كتجي حتى في الخدمه في التقطاع وداكشي كتجي سهله بزاف. دونك هنا غندير 5 البيضات كبار،
هنا المقادير اللي غنعطيكم ديال المول اللي قطره قطر ديالو 25 سنتيمتر. سينو تقدروا انا غنعطيكم حتى ديال المول ديال 20، غنخليه لكم اون بار دانفو حيت انا خدمت بديال 25 وديال 20. دونك هنايا 5 البيضات كبار. الا عندكم بيضات صغار تقدروا تكتفيو ديروا 7. انا درت 5 البيضات كبار. 430 غرام ديال سنيده، سكر سنيده. وغندير لاغوم ديال الفرامبواز، غندير معلقه صغيره ديال لاغوم ديال الفرامبواز. دونك تبقاو معايا باش غتشوفوا الطريقه ديال التحضير والكماله ديال المقادير. دونك هنايا كندرب البيض مزيان وتدريجيا كنزيد عليه هذيك 430 غرام ديال السكر سنيده حتى كيضربوا لنا هاد المكونات بجوج. عاد كنقدروا نضيفوا دقيقه وغنضيفوا معاهم معلقه صغيره ديال لاغوم ديال الفرامبواز. دونك هنا باش هاد لاغوم ديال الفرامبواز كيعطيني المذاق وحتى اللون. دونك انا بغيت اللون بغيتو ان روز وحتى المذاق كيجي رائع. دونك هنا كنزيدو الدقيق اللي ديجا غربلناه وكنزيدو 14 غرام ديال خميره ديال الحلوى، هما ما يعادل 2 ساشي ديال الخميره. غنغربلوهم بجوج وعاد غنبداو نضيفو تدريجيا. وعاد غنزيدو 430 غرام ديال كريم ليكيد. دونك 430 غرام ديال السكر سنيده، 430 غرام ديال الدقيق و 430 غرام ديال الكريم ليكيد. الا كنتو باغيين ديروا ديال الشوكولا، كيك ديال الشوكولا كديروا 250 غرام ديال الدقيق و 150 غرام ديال كاكاو. هنا كنضيفوا هذيك 430 غرام ديال الكريم ليكيد من بعد ما ضربنا مزيان الدقيق مع باقي المكونات مع السكر والبيض و لاغوم ديال الفرامبواز. دونك كنزيدو تدريجيا لا كريم ليكيد، ما كنسخنوهاش، كنزيدوها هكاك عاديه. ندير لو بابي كويسون في لو مول ديالي باش ما كنحيدوها بسهوله. كنضربوا لو مول ديالنا مزيان وكندخلوها لمده ساعه ونص على 160 درجه. ديال العجينات ديالنا من بعد ما خرجناها من الفرن كنخليوها تبرد مزيان، عاد كنقدروا نقطعوها. هنا بوغ لو سيرو درت 50 غرام ديال السكر غو، غندير معاه الماء وغندير معاه لاغوم ديال الفرامبواز. هنا الكميه ديال الماء كنضاعف جوج المرات الكميه ديال السكر. بحال درنا كاس ديال السكر كندير 2 كيسان ديال الماء وغنضيف معاهم كيف قلت لكم لاغوم ديال الفرامبواز وغنديرو معلقه عافيه مهيله حتى يطيب لنا لو سيرو. هنا كنحركو مزيان لو سيرو ديالنا حتى كيذوب لنا السكر صافي. كنطفيو عليه كنخليوه يبرد، عاد كنقدروا نسقيو به لاجينواز ديالنا. دونك هنايا بوغ لو شوكولا خديت 150 غرام ديال الشوكولا ولي ذوبتها في بان ماري. هنايا ضفت عليها 100 غرام ديال الفيتين باش كيجي كروستيون، كتجي هذيك القرمشه في هذيك الحشوه وكيجي رائع في المذاق. دونك كنخلط الفيتين مع الشوكولا ملي كيكون فريمون دايب باش كيشد ليا مع الفيتين. غنزيد عليهم معلقه كبيره ديال البراليني ديال اللوز، حيت كاين ديال نوازيت، انا درت ديال اللوز. دونك معلقه كبيره ديال البراليني وغنخلط كلشي باش غنحصل على واحد الحشوه اللي كتجي رائعه. دونك ما تخليوش الشوكولات يبرد، خلطوه مي يكون الشوكولات سخون باش حتى الفيتين يشد لكم مع الشوكولا. وبالنسبه للشوكولا حاولوا تاخذوا هذوك الاقراص، ما تاخذوش الشوكولا ديال لونغوباج حيت كيكرم لكم. خذوا هذوك الشوكولا ديال الاقراص، كاين ديال اكبيل وكاين ديال ماكاو. دونك باش كيجيو حتى في المذاق زوينين وما كيكرمش لكم الشوكولا. دونك بقاو معايا باش تشوفوا الحشوه الاخرى اللي
نبارطاجيها معكم. دونك هذه حشوه واحده اخرى غنبارطاجيها معكم. هنايا خديت علبه ديال حليب مركز محلى، دونك راه متوفر. دونك كنديرو على عافيه مهيله. ديجا خديت عندي انايا غندير معاه 50 غرام ديال السكر بني، سكر روغو 50 غرام. دونك كنحركهم مزيان وغنضيف عليهم اللوز مهرمش اللي ديجا دخلته الفران باش عطاني هذيك، باش تحمر ليا شويه وعطاني هذيك القرمشه. دونك انا غنخلط مزيان هذاك اللوز المهرمش مع نيسلي ومع السكر حتى كيذوب لنا السكر مزيان. كيبدا يغلى شويه كنحيدوه من فوق البوطه وكنبقاو نحركوه حتى كيبرد، عاد كنقدروا نخدموا به. سينو ما قدرتش نشارك معكم المونتاج ديال الكاطو حيت سيتي ترو طار وخدمته بالليل وما بقاش ليا الوقت باش نشارك معكم. ان شاء الله في الفيديو المقبل علاش لا ما نشاركش معكم المونتاج ديال الكاطو دو ا زد. سينو كنتمنى ان تكون نالت اعجابكم هاد لا فيديو اللي شاركت معكم با مال دو روسيت، وان شاء الله الى الفيديو المقبل.